تشوفوني انا في قناة نعيمه. يوميات نعيمة. قناة نعيمه. يوميات نعيمة. يوميات نعيمه، ما تنسوهاش من لايكات. يلا انا عايش الله، ان شاء الله في ميزان حسنات. خيتكم هي وانتم وانا اختكم زاده، حابكم تعملوا لايكات هكا تشجعوا شوية مشاهده باهي زاد كي بديت راهي. افرحوا لي بالفيديو عايشك، افرحوا لي بالفيديو على قد ما فرحت بجيتها انا. يعيش. عسلامة يا جماعة، شنو احوالكم؟ لاباس؟ شنو عاملين؟ صحة لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعافية وصحة جيدة، وان شاء الله ربي يعطيكم كل ما تتمنوا، ان شاء الله كل ربي يرزقكم كل ما تتمنوا. بسم الله ولا اله الا الله والصلاة والسلام على اشرف خلق الله. فيديو جديد باهي. اليوم باش نعمل حاجة خفيفة، حاجة طلبها مني راجلي وولادي يحبوها. تعرف الطقس سخون، donc باش اكثر سلايط les escalopes، انا طريقه مختلفة. اليوم باش نعمل لحم الطن يا جماعة، طريقه مختلفة وبنينه، gratuit من عندي، حاجة بنينه بال garantie زاده. باهي حسيلو يا جماعة، حطيت تو المقله هون قاعدة ذوبت فيها شوية زبدة هكا. باهي، ونقولي عندي tranche ات escalope فوحتهم الصباح، كليل، زعتر، ثوم، فلفل اكحل، تابل وكرويه وشوية زيتونه. وما ننساوش يا جماعة عصره قارص باهيه باش هيك ال mélange كل ياخو ويعطي بنه بكدا بكدا بالسكالوب. باهي، بسم الله. باش نعمل كل على فكرة، باهي باش نعمل دبدب عائلتي معناتها. باهي OK، تو باش نحط لهنا tranche ات ال escalope، بسم الله، في وسط المقله، باش نخليهم يحمروا، باش من بعد juste هكا في الكوشة حاجة خفيفة باش تبقى هكا هو. باش نخليهم يحمروا يا جماعة، باش نزيد شوية في الكوشة، بسم الله. باش نخليهم يحمروا وياخذوا راحتهم مع بعضهم، ومن بعد نحط باش نعمل هذوما يا جماعة الفرارش اللي.